والله العظيم. واه صاي بديت، قلت لك صاي بديت. هذا راه شوية ماشي بزاف. مساء النور، مساء الانوار المتتبعين صفحة بوتيك ملك. كراكم البنات، كراكم دايرين؟ J'espère que vous allez bien، j'espère راكم لاباس. موديلات جديدة، الاستمرار في الموديلات الجميلة. كحلو كحلو. هيثم، ام هيثم، شكرا حبيبتي. كراكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله راكم غاية. سلام ملاك اميره زوجي، وعليكم الف سلام. البنات بارطاجوا لي اليوم ال live، اليوم نقبل ال live يكون بومبا كيما الموديلات. البنات ملاك والحب، ملاك شكرا اميره زوجي، القلب انتيا، jolie couleur merci. البنات شوفوا لي هذا الموديل، يا درا هذا الموديل تحفة، قنبلة نووية كما قالت فاطمة. شحال هذه la robe؟ حنبوق قولي لي ام غفران. الاسعار في الخاص، الاسعار تاعهم في الخاص حبيبتي. الله يبارك يبارك فيك حبيبتي. شوفوها تجي يعني معمره في les deux côtés، يعني معمره في الصدر وفي الظهر، يعني من القدام ومن اللور. بلا الهضرة معايا. الله يبارك يبارك فيك محمد رايان، الله يبارك فيك. كرائم الاجواد، سلام ملاك. انفال انفال، وعليكم الف سلام. يلا هو البنات بارطاجوا لي اليوم ال live، اليوم موديلات تحفة. البنات هي épingler لهم الرقم. البنات اللي بغات الموديل دير capture وتبعت في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة، ونجاوبوها على كل تساؤلاتها. الله يبارك ما شاء الله. نينا نينا، شكرا حبيبتي. بال بال، مساء الورد، مساء الانوار والورود والزهور يا احلى زهره. مساء الورود. عبد العظيم ياسين، مساء النور. ام غفران طب، شكرا حبيبتي، شكرا ليكم عميراتي، شكرا ليكم كاع. روعه اختي، الله يبارك. شحال دارت اختي حبيبتي؟ من وين حضرتك؟ من الجزائر، وهران. طب كالعادة، شكرا بال بال، ربي يخليك. المهم البنات اللي بغات الموديل دير capture، هي لوديتيه، خليني نساعد باش نبدل الموديل. البنات هذا الموديل فيه le noir وفيه la couleur le vert. الله يبارك عليك، ربي يحفظك من العين. أميرة شخصيتي، شكرا وشكرا على القلوب اللي تلبسيه يجي عليك. شكرا محمد ريان، ربي يخليك حبيبتي. واه اختي تو، واه ام سيرين الملكة، شكرا شكرا ليكم عميراتي. مساء الورد والياسمين. بل بل، مساء النور والحب والياسمين ليكي عمري، الله يبارك عليك. السومه ربي يحفظك. سونارو ربي يخليك حبيبتي، دائما طب والحطه. مينا مينا ربي يخليك حبيبتي. اميره زوجي، شكرا على القلوب. علاء الدين ما ترديش في الخاص، رانا نردوا. علاه ما ترديش في الخاص؟ ام يوسف رانا نردوا والله العظيم. لا راهم يردوا، تعرف راهم زوج معايا، راهم يردوا زوج ولا ثلاثة، ثلاثة بصح راهم يتناوبوا في الحق، ماهمش كاع يردوا بزوج تليفونات، يردوا بزوج، بصح زوج راهم يردوا. بصح هم اليوم مكياج يهبل، ال signal يولي بالدموع ربي يخليك حبيبتي. درنا مكياج خفيف، ديري لي فيديو. ديري zoom. ديري تبارك الله، شكرا، الله يبارك ما شاء الله عليكي، ربي يخليكي لينا. تبارك الله. نسمة الصباح، شكرا حبيباتي. يلا هو البنات بارطاجوا لي اليوم ال live على اوسع نطاق. يلا هو البنات موديلات روعه في المحل اسماء والعالمية. ام زينب ربي يخليك حبيبتي. ام جيهان سهير ربي يخليك حبيبتي. سلام. ما نوع القماش حبيبتي؟ قطيفة في الخفيفة. Ça y est normalement ça y est بدينا نحطوا القطيفه الخفيفة البنات. جاية قطيفة خفيفة شابه، يعني حاجة qualité في الشباب. دائما في القمه. اسماء اختي، ربي يخليك. تركيش اسماء اختي، قولي لنا السعر. اولادي سر سعادتي، الاسعار في الخاص. ديري لل modèle capture وبعتي ونجاوبك في الخاص. ما شاء الله عليك، تبعتي لسطيف. oui حبيبتي اسمها هدار، نبعت لسطيف. مساء النور، انا متابعه جديده، تبعتي بالقطعه للولاية خلاف. oui حبيبتي زهره، نبعت ل 58 ولايه. ديري capture لل modèle اللي راكي باغيته ونبعت لك مع شركة ياليدين، بصح ال versement par CCP. كيما اليوم شحال من واحد versa لي وبعثت له صوالحه مع ياليدين، لا خاطرش دروك تبعتوا لي par CCP، لا خاطرش ياليدين مانيش دايرة عقد شراكه. c'est pour ça تفيرسوا لي، تصوروا لي le bon، le talon تاع la poste اللي يعطوه لكم ونبعث لاخواتاتي، ما كاش مشكل. صاي، المهم البنات، الله يبارك، ما شاء الله. شكرا، راني نبعث لك، عندي عرس، ردوا عليا في الخاص. ام يوسف، بعتي لي في الفايبر ولا الواتساب ودوك نجاوب حبيبتي. اللي راهي intéressée وما تبغيش تستنى، خاطش الميسنجر راهم الوفات، يعني الميساجات، تبعت لي في الواتساب ونجاوبها ليه. ما شاء الله عليك، شكرا ام يوسف. اسماء، ديري لنا مسابقة كاش ما نربحوا. بال بال عن قريب. روبا شي ما فهمتش. روبا حبيبتي، صوالحك شابين لكن اختي الاسعار. حبيبتي مامون جو، لا غالب، الاسعار هما تما في تركيا راهم نار. déjà على بالكم بلي الاورو شحال راه؟ 23. البنات، اللي راه في هذا ال domaine هو اللي يعرف، اللي راه بعيد عن هاد الصوالح تحسبوا كلشي يجي باطل. هو كلشي نار و qualité، يعني انا نجيب حاجة la qualité. سلام عليك حبيبتي، دائما متالقه ما شاء الله، شابه، زبونه تحبك في الله. شكرا على الموديلات الروعه. شكرا حبيبتي، ربي يخليك. الله يبارك، ما شاء الله، ربي يحفظك من العين. شكرا، امين يا ربي حبيبتي. أميرة بدون تاج، شكرا حبيبتي. ردي أن متابعة، ارسل رقم الواتساب. شوفوا غادي ت épingler لهم فاطمة الرقم وصايديري لي فوتو تشوفي. فيديو موسيقى ما كانش. ما طلعش، ديري connexion بهذا. بهذا. اسماء، القلوب متدابزه على محبتك. شكرا حبيبتي، ربي يخليك عمري. حط السعر كاش نهار نجيك. مرحبا بك حبيبتي، على الراس والعين. كارينا، انتي تهبلي. شكرا من بناتي فرحتي، ربي يخليك عمري. المهم البنات، شوفوا لي هذا الموديل اخر مرة باش ديروا capture. لا عجبكم ديروا capture البنات، حاجة qualité، يعني موديل روعه. شوفوا كي تجي الخدمة تاعه من اللور، شوفوا كي تجي هي normalement تجي هكا. عايز نزيد نشوف نجيب شوفوا عاودي. غادي نلبس، نموت عليك. شكرا حبيبتي مهبو لا شكرا. ناس لغواط مسلمين عليك. شكرا ناس لغواط، سلمي عليهم بزاف بزاف، ربي يخليهم. تدخلي في القلب، الله يبارك. شكرا ام يوسف. غادي نلبس لكم la deuxième couleur ونرجع. La deuxième couleur تاعها في ال bleu nuit البنات. شوفوا la deuxième couleur noir plutôt، عفوا البنات، la deuxième couleur تاعها في le noir، سامحوني. فيديو. الو الو، تفضلي مدام. الو، وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس الحمد لله. واه لاباس الحمد لله. اللي بعثتها لي نهار الخميس، اللي بعثتها لي الخميس، هذا اللي بعث لي، ما بعثليش حاجة واحدة اخرى. واه انت واش بعث لي؟ واه اسمع، واه تاع وهران. انت اش بعثت لي نهار الخميس؟ بعث لي 1930، بصح ما بعثليش، بصح ما بعثليش شحال باش انا نعرف شحال خويا. الاخت اللي بغى يشري كيفاش يتواصل معاك؟ عجبوني عيونك حبيبتي. اتصلي فيا في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة، والموديل اللي بغيتيه ديري capture ونجاوبك حبيبتي على الاسعار. سلام شابين، ممكن السعر؟ صاي درتي لي غير فوطو. الو واه خويا، واه ما بعثليش. لا فما على باليش انا شحال لا بعثولي وكيفاش نعرف خويا باش غير فهمني. ها شوية انا الخميس بعث لي هذا ال bon، بعثته لي على 3:45، la poste تبلع على 3:30. صاي لا لا صح، راني دوك نعاود لك خويا، دوك شوية ونعاود لك، راني live. 5:05 عليك. شكرا ام شهاب، ربي يخليك يا عمري كي شابه. شكرا حبيبتي. يلا هو البنات اليوم ال live راه شباب وراه زين وراه زوين. ديري لي عاودي كي يسموه فيديو. البنات الموديل هذا متوفر في ال vert وفي ال noir حبيبتي. ما نبيعوش الدمد لا غالب يا ليدين، مانيش دايرة عقد شراكة معاهم باش يجيبوا لي دراهم، يعني تفيرتوا لي par CCP ونبعث لكم. انا خصني بدعية بها باللي راهي انا خصني بدعية باللي راهي لابسه، ما فهمتش. ربي يبارك عليك. شكرا حبيبتي، ربي يخليكم. البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل شوفوا المعمر كما راكم تشوفوا strassé ومعمر في الظهر، حاجة classe de classe. taille كبيرة شحال حبيبتي؟ normalement taille كبيرة تلبس 48 حتى ل 50. زيدي اخرى. عاودي عاودي. مش عارفه والله. كاين عاودي اللي قد ما هضرتيش ديري ب les gestes. اختي بربي ندير capture، ديري capture حبيبتي. يا الله يبارك قريب 600، الله يبارك. يا ديروا capture البنات شابه. واش الالوان اللي فيها ال vert اللي لبستو وفيها le noir. ربي معاك عزيزتي، يقين النجاح، ربي يخليك حبيبتي. يلا البنات راه 600، اللهم بارك ال live. يا رواح نلبس لكم موديل اخر ونرجع. يا عطيني فاطمة، فاطمة عطيني. ربي يبارك ما شاء الله. شكرا حبيبتي. البنات ما تخلوش ال live اللي يهود ال signal، راه يقصف. البنات شوفوا لي هذا الموديل ثاني موديل. هيا bye bye. لا ما شوفوا البنات صح، شوفوا البنات هذا الموديل شباب بزاف ثاني، كما راكم تشوفوا. ديري لي فيديو موديل الشباب هذا، شا فيه ال noir وال bleu باش نعرف. البنات كيما راكم تشوفوا هذا الموديل، شوفوا هذا الموديل كيفاش جاي، فيه حله منه من يا دار. البنات هذا الموديل تهبل تهبل تهبل. شكرا حبيبتي. درتي régime؟ oui حبيبتي راني دايرة ريجيم. ها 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 هادي روب والله ما صح. ام الياس على راكي هنايا. اييه bon bloc ام الياس. حوته ما شاء الله. البنات هادو هما يجوا هكا طوال، ماشي قضية وحده طويلة ولا même وحده طويلة تلبسهم تجي طويلة، لا غالب هما جايين لهم هكا دايرينهم sirène en même temps فيهم هادي la tringle، c'est pour ça تبان هكا. شكرا امال la classe، ربي يخليك حبيبتي، شكرا على الثقة وربي يخليكم. سلام. راني رسلتك في privé في يومين، سقسيتك على baskets ودرتيش عليا اختي، ما رديتيش عليا، عاودي بعتي لي حبيبتي. عاودي تشوفي باش يبان. كون حتى تلبسها وحده طويلة البنات غادي تجيها كي شغل cintrée وجاية فيها la tringle البنات كما راكم تشوفوا. بسم الله ما شاء الله. شكرا شويبه الله يبارك. شكرا حبيبتي عيونك الشابين، شكرا. شوفوا البنات جاية معمره ثاني chargée في الظهر، شوفوا كي شابه كما راكم تشوفوا. نلبس لكم شافي هذه couleur، نلبس لكم la deuxième couleur تاعها ونرجع. فيها ما فيهاش la couleur. الو عليكم السلام. مرحبا بك. عندنا توصيل 58 ولا يا حبيبتي؟ تبعتينا في ال page ميسنجر ولا واتساب ولا فايبر؟ شوفوا لي هذا الموديل ثاني البنات، هذاك الموديل اللي لبسته دروك فيه غير bleu nuit. شوفوا البنات هذا الموديل، شوفوا كي جاي شباب البنات. شوفوا البنات هذا الموديل شباب صراحة. فيديو ولا فوتو؟ ديري فوتو. شوفي نضبط شعري باش يبان لهم ال modèle. Le prix s'il vous plaît. Le prix البنات في ال privé في الخاص. شوفي نقبض غير شعري باش تهبل ما شاء الله. شكرا عميراتي، شكرا لكم. صاي نبدا. اسمع، عاودي عاودي. كما راكم تشوفوا الموديل هذا البنات جاي شباب، هذا خير. كل واحد يعني كل موديل وعنده يعني لبسته. الله يبارك ما شاء الله. شكرا، راكي منورة حبيبتي. شكرا، النور بوجودكم عميراتي. كل واحد شوفوا شابه هي جاية style شباب. شوف اللي بغات دير capture لل modèle دير capture لل modèle. ارواحي فتحي في تبسه ان شاء الله حبيبتي عن قريب على هلا. شوفوا لي البنات هذا الموديل في Louis Vuitton البنات. شوفوا البنات ما تخلوش ال live يهود. بدي الفوطو باش حبيبتي وحشتك قوي قوي. حسابي تجاري توحشك الخير حبيبتي. طيط طيط راني جيت واش فاتني. القلب غالب اسماء راكي منورة حبيبتي. امينه شكرا حبيبتي، هذه غايبة. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا الموديل في Louis Vuitton. الله يبارك يبارك فيك حبيباتي. الله يبارك. بشحال من فضلك دو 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 حبيبتي في الخاص، بعتي capture لل modèle في الخاص ونجاوبك حبيبتي. سينما هذا كاين حبيبتي solde تاع الصيف كاين. مرحبا بكم. يلا هو البنات بارطاجوا لي ال live. وين راكم؟ كاين ال live 600 قريب 700. هود اعداء النجاح بداو يتضربوا فينا. قداه la taille حبيبتي؟ la taille اللي راني نلبسها هذه la taille 1، راني نلبس 40 يعني la taille 1 ياك. la taille 1 البنات اللي راني لابستها la taille 1. من فضلك تخدمي في facilité. وين نخدم facilité؟ عندك délai تاع un mois maximum. الو راني سمعتك حبيبتي. الاسعار في الخاص. الو شباب شباب classe هذا روعه. راني نجيب بصح ما راكنيش نلقاك. امينه مرحبا بك عمري. بارطاجيت في 30 groupe عمري. شكرا حبيبتي. هاجر خالد عمري توحشتك ربي يخليك. حسابي تجاري تحفة. شكرا حبيبتي خالد. هاجر هذه غايبة عمري توحشتك حبيبتي راكي top. شكرا. نلبس لكم موديل اخر ونرجع للبنات. الو، وعليكم السلام. شوف ربع 2 حبات. الو. شوفوا لي الموديل هذا البنات، هذا في ال poche. شوفوا البنات هذه كيفاش جاية. الوحيدة لي فيديو البنات، اللي الموديل اللي عجبكم ديروا capture وبعثوا لي، خاطرش ما نقدرش نعرف الموديل اللي عجبكم. انا تاني توحشتك عمري، نفرح بيك والله من نجاح لنجاح حبيبتي، وناقصوا العديان، ربي يبارك في رزقك. شكرا خالد هاجر، ربي يخليك. انتي تاني زيدي للقدام، راني نشوف les lives تاعك ما شاء الله عليك ولا اروع. شكرا. des fois ما ندخلش كي تكوني en direct، صح من بعد ندخل نشوف ال live تاعك. كاين توصيل بجاية؟ oui حبيبتي ولا اروع. شكرا، الله يوفقك. شكرا حبيبتي. الو. شوفوا البنات هذا الموديل، شوفوا كي شباب، style شباب. يا ربح يدير، شوفوا شباب بزاف. ماشي لا نفقسوا العديان، عندنا ماشي العديان عندنا ما شاء الله. شكرا. répondez privé. OK حبيبتي، ربي يخليك عمري. شكرا حبيبتي يا اختي. ماشي للعديان، عندنا الكوبرات والفاعي. كاين توصيل لتمنراست؟ oui حبيبتي كاين توصيل. قولها كي تكمل تولي تلونسي لنا les prix. كي تكمل هذا وين دخلوا قولي لها، قولها بسياسة ولا دي ابعتي، قولها هي من بعد تجاوب. موديلات يهبلوا. شكرا. حرحري العديان، كحلو كحلو امينه، كحلو كحلو. عندكم بداية كيما تاعي، كل واحدة خير من الاخرى. شكرا رانا دلالة، الله يبارك شابه، ربي يبارك. شكرا. شوفوا البنات، اسمع اللي عيطت لك دروك كتبارك الله، قالت لك ديري عين منا ديري عين منا، قلت لك خراكي top. ربي يخليك حبيبتي. قولي لها ها ها مالك مالك عمري لا ما يرقدوش. اختي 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 ما شاء الله. شكرا. انا تاع manteau tigre اللي راكي نفيرسي عليه، بالك غدوه باذن الله يدخل شابه ما شاء الله. شكرا. غدوه ولا من الغد؟ normalement غدوه ولا من الغد. انا كي تشوفي ال live راك يعني نوخر لك la taille تاعك، normalement la taille كبيرة. كي دايرة robe strass la taille كبيرة، بعتي لي. توحشتك الزينة. شكرا ازميرالدا، توحشك الخير حبيبتي. اي صاي ديري لي كوفي باش ال live غادي يبداو يسينياليوه باش بس وحده على بالك صبري تشوف. معليش بس وحده، معليش les photos. ربي يبعد عليك العين واللي يحسدك. ام يوسف شكرا على هذا الدعاء، ربي يخليك حبيبتي. فيها غير ال noir؟ oui حبيبتي هذه فيها غير noir بال argent. السومه انت شوي بالي تلسيها تجي عليك. شكرا نور اليقين، ربي يخليك حبيبتي. دوك طيحي هذا الشعر ما تخرجيش فيه بزاف. كاين توصيل واتسوف؟ كاين حبيبتي، كاين توصيل ل 58 ولاية. غادي كلش من عندك fort، عندك ذوق ما شاء الله. مينا لاز ربي يخليك حبيبتي. ايا نلبس لها موديل اخر، كلهم كيف يدو باش نكون على راحتي. هودا اسمع انا مفتاح اللي راه عندك. هنا اسمه. راه هنا ولا في اللوطو؟ شو هو؟ مفتاح؟ زيد ولا قلت ديفا. في اللوطو صح، بالعين من تما بيدامه. في اللوطو المفتاح. البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذاك النهار بلعتو ما خرجتو؟ لا عاملين. دار البيضاء وخران. شكرا خالد. هاجر خالد، سلام اختي، بعثت لك موديلات نسول على السعر ما جاوبتينيش. نور بعتي لي، عاودي بعتي لي ونجاوبك. شوفوا البنات هذا الموديل، شوفوا هذا ثاني كي شباب، هذا شافيه. من هو البخور؟ انت قلت لك خرجي هي الاولى. البنات شوفوا لي هذا الموديل، سلام السومه، عاودي التليفون راكي. راني نبان قصيرة يا حويجه يا حويجه. ها ديري لهم épingler لهم الرقم 07 74 21 41 11. وين راه؟ ما راكش épinglé، normalement يخرج لينا épinglé. عاودي تشوفي، عطيني تشوفي التليفون. البنات شوفوا هذا الموديل. قولي لها بلي ما جاوبوش دروك حتى نكملوا ال live. الو ولا بعتو دوك نجاوبوكم. سلام اسماء، سلمي على فاطمة، توحشناك متوحشك الخير حبيبتي، راكي منورة ياك. شكرا. سلام كلشي شباب، شحال البداية تاع Louis Vuitton حبيبتي؟ الاسعار في الخاص، بعتي لي في الخاص ونجاوبك. شوفي هذه la couleur noir، هذا الموديل فيه le noir، هذا فيه deux couleurs، فيه هذه ال bleu nuit وفيه le noir. غادي نلبس لكم بالخوف باش ما نبطوش. هي صاي درتي لي ما درتيليش بدي عليها صح. ديري هاكي، هي ديري لي خوف. الو ديري غير فيديو، ديري فوتو. الحمد لله. ال live راه يتقطع، ال live ال signal البنات، جمجموا، ديروا القلوب، ديروا ال j'aime. ال live راه يتقطع. ام شهاب ال signal البنات، بنات الحرام ولا ولاد الحرام ما خلاوش البنات الحلال حاجة. طب اختي بغيت ندير العشاء حبيبتي. اهلين استومه، اهلين فيكي حبيبتي. ولا يكون الدار يكون بواحد 90 حتى 100. ما صديق كل ولاية ويتبدل، ما كاينش مشكل كبير بصح شغل راه علينا commande parce que غادي نوفروا على مازال هو مازال ما دخلناش، دخلونا غير هذوك deux chantiers وغادي كي شغل غادي نوفروا les commandes تاع الناس المغربية. صح حبيبه ما كاينش مشكل، صاي ما كاينش مشكل عمري. صح سلام. راس مال لبست موديل اي ام بلا ما تحسي فيه يا هضره يا هضره يا هضره ويبقى الامل. بلا ما تحسي فيه. البنات شوفوا لي le noir و l'histoire top. شكرا حبيبتي، عندكم بدعية top. شكرا حبيبتي. شوفوا الموديل في ال noir يا نوضي. يا دار البنات، le noir تاعه ديري لي باش نحط لهم من بعد des photos. يا هضره الليل 5 البنات راه ال signal، القصف راه في ال signal، ال live راه يهود. موديلات مازال les modèles اروع. عطيني هذوك السيكان، هذاك ال sac Yves Saint Laurent نوريه، عاود توفر من جديد بناء على طلب بعض الزبونات. تقولي لي وين exact؟ وهران، دار البيضاء. البنات، les sacs اللي طلبتوني عليهم تاع ال Yves Saint Laurent عاود توفروا من جديد. شوفوا البنات في الصغير والكبير، mini sac و grand sac. سلعتك هبال تاع الدنيا، شكرا. شوفوا البنات. باش ما نفاسيتي موس. نلبس لكم موديل اخر ونرجع. يلا. بالنمري حاضر ناظر بالنواظر. البنات شوفوا لي هذا الموديل تاع الغوب، حاجة classe، حاجة top. البنات شوفوا هذا الموديل جاي في الغوب، شباب بزاف، léopard. شوفوا كي جاي les deux poches. فوتو ولا فيديو؟ فوتو. شباب شباب بزاف البنات. دوك نديرها فيها. شوفوا البنات هذه الغوب، فيها الحزام تاعها، كاين اللي يبغي يتحزم كاين اللي يبغي يخليه. ربي يعاونك حبيبه، شكرا، جيتي شابه بالزينه، شكرا. شوفوا البنات موديل جديد اللي يبغوا les robes تاع خارجه، حاجة classe de classe، حاجة شابه، حاجة روعه. حبيبتي اللي يبغي الموديل يدير capture ويبعث لي في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة. باش تسقسيك كاع جاوب باش تكتبهم. البنات هذا الموديل قصف قصف. في الديوغ البنات، شوفوا la marque Dior محفره، la marque Dior البنات محفره. حبيبتي جبت تاع النمر اللي وصاتني على الموديل الاول، راه دخل الموديل الزوج 17 80. هذا تاع ديوغ. شوفوا البنات هذا الموديل في الديوغ. كي دايرة la robe noire اللي راهي التاليه؟ ما فهمتش حبيبتي كي دايرة la robe noire التاليه. عاودي عاودي. كاينين signal. signal شباب بزاف، الله يبارك. ناس تيسمسيلات، شكرا حبيبتي. هذا فيه 50 normalement. شوفوا البنات هذه في الديوغ البنات، حاجة شابه classe، simple و classe. هذا top، هذه 13800. الله يبارك، شكرا حبيبتي. وللأناقة عنوان حياة، حياة ربي يخليك حبيبتي. الله يبارك، شكرا حبيباتي، شكرا لكم. ندير واحد العيلة. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا حاجة غوب خفيفة البنات. راكم تشوفوا مزينتك جاتك تهبل ما شاء الله. اسماء شكرا حبيبتي، ربي يخليك امينه. شوفوا البنات دمتي دائما متالقه. شكرا حبيبتي. البنات ال signal راه يضرب بقصف. شوفوا هذا الموديل شباب بزاف، اللي قادرة ديروها غوب تاع خرجه. حنبوك ردي علينا. OK حبيبتي ام سجود يقين، بعتي ونرد عليك حبيبتي، راني غير كمل ال live نردو عليك. شكون؟ وين وين؟ لا واتساب ولا التليفون، ما غتغير عيطوا عليك وحدك انت. شوفوا البنات هذا الموديل في ال léopard. ما شاء الله روعه. راني غير نصور les modèles لينا تيم، غير صوري وبعتي. رسلتوله. جاب الوراق قلت لك. سلام حبيبه اسومه، واش راكي؟ توحشتك ام هاجر، يتوحشك الخير حبيبتي، هذه غايبه. شوفوا لي هذا الموديل، درتي لي فوتو؟ ما شاء الله راكي روعه، كل اللي تلبسيه يزيدك جمالا على جمال حبيبتي ام هاجر، ربي يخليك حبيبتي. خلي هذا الشعر زي ملكة الأناقة. شكرا دادا، ربي يحفظك، كل شيء شباب. شكرا حبيبتي. شوفوا لي هذا الموديل البنات، اللي بغات دير capture تاع léopard البنات، شباب بزاف البنات، classe. نلبس لكم موديل اخر مرة البنات، وين راكم؟ هذا الموديل كيجي شوفي تخاف ولا سيرفيس. ندير سيرفيس. البنات شوفوني هذا الموديل، شوفوا هذا ال robe modèle LV البنات، غوب حجاب البنات اللي طلبوني على الغوب حجاب. جيبي لي وحده، هذيك هي اللي نتنازل منها، عطوني ماما. كل موديل مع حزامته، ما تزيدوش ديروا لي كاع حزازين كيما هكا، خاطر ما غاديش توليو تعرفوا الحزامه تاع صاي كل وحده، كل حاجة واه كل حزامه في الموديل تاعها هايا بالعقل كيما هما يديروا. شوفوا البنات هذا الموديل، اسمع نلبسها. حبيبتي راني دايرة solde في الاخر، واه راني دايرة solde. واه عشنا وشفنا، يتوحشك الخير حبيبتي. هذا وين؟ شوفوا البنات هذا الغوب حجاب، انا نشوف شكون نرسل ليه. شفت مريم، جميل جدا ورائع، شكرا. حبيبتي كاين live تاع solde، راني درت ال solde. راه هودي يطلع خاطش ال signal. قلت لك connexion ضعيفة وين نلقى تصاوير les modèles story. حنا قلت لك نلقى تصاوير تاع les modèles l'image ماشي تبان واضحة. دوك من بعد تصور درتي les photos، من بعد البنات نحط لكم des photos. حبيبتي ها مالو les robes تاع خرجه، هادو جايين غوب تاع خرجه. عاد فوتو فيها اسمها. هاك. طيب انا نلبسها. واه هذا la deuxième couleur تاعه في ال noir البنات. عاودتي قلبتيها؟ هيا معليش، مهم مازال. عاودتي قلبتيها بصح غادي نصور تبان بالمقلوب. معليش، ديري فوطو، ديري هاي فوطو فيها هادي. ما بدي تشوفي فوطو اخرى. البنات ها ولا ال noir تاعها، وبلا لبست لكم ال marron وهذا ال noir. الله يفرح تيني انا. وين راكم البنات؟ مازال كاين les modèles جديدة. les robes اللي طلبتوني عليهم البنات ها راني وفرتهم لكم. البي تبغوا ديروا معاهم ceinture، تبغي تخلوهم هكا. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا الموديل يعني كل عام نجيبه صراحة، خاطش يعجبني بزاف، يعجبني tellement يعجبني نجيبه كل عام، كل عام نجيبه. اسمها photo vidéo ولا فوتو؟ Louis Vuitton البنات، هذا كل عام نجيبه خاطش يعجبني صراحة بالبزاف. السومه كثرتينا صوايها و مازال عندك يعني نوعت لكم soirée les robes، حاجة خفيفة، حاجة ما شاء الله. حيت حيت شكرا حبيبتي. هذه شابه، هذه ديروها بدعية، ديروها غوب تاع خرجه، ديروها كلشي البنات. يعني هذا كل عام يتمشى لي حلوة هذا الموديل. صايمه هذا ما باقي. البنات، حبيت نبدل ال look في ختام ال live بموديل شباب، موديل تحفة صراحه. شوفوا البنات، هذه ال survêt jogging شابه بزاف و classe بزاف، la marque اديداس، ودرتها مع هذه ال mule تاعي واللي جبت منهم البنات اديداس. يا قلبي، شوفوا البنات كي تجي البنات صراحه. top. هنا سأصمت قليلا، قلبي الصغير. ترحما على ال survêt. شوفوا البنات، زدت معها هذه ال mule، انا ديت منها صراحة شابه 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 بالبزاف ومريحه، تريح الرجل. شوفوا قاعد شي وراها. في الدار ولا؟ لا. ما راهيش عندي هنا، راكي مخليه غير النعاله تاعك البيضاء. شوفوا، واو اختي، ربي يحفظك من العين، شكرا. شوفوا البنات، هذه البيجاما ولا survêt ولا jogging ولا كيما tenue، هي normalement tenue ديروها ثاني. شوفي. ما كاينش هنا. شوفوا البنات، crop واحد ديت لكم. ديتي لنا كاع. شوفوا البنات، شوفوا فيها هذه les deux côtés حله. تاعك ولا تاعك؟ البارح صنعت لك. ديت صنعتها وتدي هذيك، ما تخليش الحاجة قاعد تموت على لا تقطع نديها. ولقيتها دايرة لاصق تاعك تاع بيجاما اللي تيجي. ياه سيزي سامبليتي. ما ديري لك. شوفوا البنات بنان، شتي عندها في الراس. اي دوكشي باش تبان الحلة. لاصق تاع بيجاما. لا. لا، غير قدام. موديل يهبل. وشحال اديداس البنات؟ الاسعار في الخاص. شوفوا كي شباب. هذه ماشي بعد عذار. انا صعب راح يجي منك واحد. موديل يهبل البنات. زعما نديرو الفيديو. يدير. باش تبان اديداس فكرة. زيدي دوري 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 دوري. سير. موديل يهبل. وشحال؟ شكرا البنات. زدت معها هذا ال mule، موديل شباب. البنات، جبت لكم واحد des vestes manteau شابين قصف. هيا جيبي، بسم الله على بركة الله، نبداو. صح، غادي ندير لك فوتو. هيا شوفوا البنات، هادو les vestes manteau جبتهم لكم اليوم، دخلوا في المحل. هادو كاع des manteaux خفاف، تاع حاجة خفيفه، تاع خرجه، تاع يعني كلاسيك، تلبسي معاها اي حاجه. كيما كاع تلبس. انا تما لبست 38، انا باغي نخلعت البنات. هادو من 38 ل 44، انا راني لابسه la taille 38. هادو les manteaux، même survêt 38 راني لابسه 40. شوفوا البنات، هذا ال à carreaux راه tendance هذا العام. البنات، هذا ال à carreaux راه tendance. شحال كاين؟ شوفوا كي شباب البنات. هذا بعد انا ندي واحد ليا، كنت مخيرة تما، مانيش عارفه واش نخير. خيروا معايا البنات واش ندي. هذا ال veste وهذوك نوري لهم دروك. شوفوا البنات، هذا ال à carreaux راهي tendance. جيبي هذيك الاديداس شانيل. انا ام تواب، الله يبارك. اسماء اختي، ممكن الاسعار؟ ام تواب، بعتي لي في الخاص، بعتوا لي في الخاص ونجاوبكم. شوفوا البنات، تقدروا ديروا معاه هذه لاديداس. شوفوا، دوك نزيد نوري لهم هذاك. راكم تشوفوا البنات. يصوريني بال manteau. راكم تشوفوا البنات، شباب بزاف. هذا العام راه tendance هذا à carreaux. البنات، هادو les modèles راهم tendance، انا جبتهم، انا tellement عجبوني، بلا ما ندير لكم live تما جبتهم. هاكي شدي، روحي فاطمة تشوفي، عطيني هادو، ما بغيتش كاع نوريهم. هادو دخلتي ال bleu ولا؟ واه، ويدخلوا غدوه غير. شوفوا البنات، هذا la deuxième motif. هذا يجي هكا. هذا يجي هكا البنات. شوفوا البنات هذا في ال noir كما راكم تشوفوا. شو هي هذيك bleu noir. شوفوا البنات كما راكم تشوفوا، هذا راه la mode البنات ثاني، هادو راهم la mode في تركيا. شوفوا شريت تحوس. الصبر حتى تكمل ال live normalement ديرهم ديك. شوف كما راكم تشوفوا البنات، هادو les carreaux راهم يعني tendance في تركيا، راهم دايرين حاله في تركيا هذا العام عامهم، يعني même هذا la carreau زعما ما يديمونديش. موديل شباب البنات. شوفوا جو طوال البنات كما راكم تشوفوا. سقايطك على يوسف عمري. كما راكم تشوفوا البنات، طريقه troisième عندي هذا في ال noir، جبت لكم هذا ال noir وال blanc تاعه يجي deux couleurs. يبداو من 38 البنات، انا راني نلبس 38، جايين واسعين البنات. هذا 38 يلبس 40 40 38 40 42 le maximum. سخونين البنات انا جايين. شوف ديري 96 وجوج 1000 كما راكم تشوفوا البنات. يا دار البنات هادو عجبوكم؟ des vestes خفاف شابين. يا دار البنات جاوبيني اخت مالك على الاسعار. OK نور الايمان شكرا. البنات هادو شابين وخفاف كما راكم تقولوا، حاجة تاع خرجه، حاجة تاع كل يوم، حاجة يعني خفيفة. عرفتها غير دير خدايا، عرفتها انا البنات. نخليكم نقول لكم شكرا لكم، شكرا على المتابعة، شكرا على الاصغاء، دمتم في رعاية الله وحده. البنات ان شاء الله ال live تاع اليوم يكون عجبكم، les modèles تاع نهار اليوم عجبوكم. اللي بغات الموديل ورينا خمارات. فاطمة عطيني نوري لهم tout de suite خمارات، وجبدي لي الخمارات الاخرين قلت فيهم les strass. 5 5 السومه انيقه وتبحث على الاناقة. شكرا حياة روح حبيبتي. انا live كاين نريبوندي عليك، انا فاتنا غير التليفون. البنات غادي نلبس، غادي نوري لك حبيبتي les châles اللي كاينين. البنات les châles راني وريتهم في ال live القديم، بصح غادي نزيد نعاود نوري لكم quelques modèles. شوفوا البنات les châles Louis Vuitton كما راكم تشوفوا البنات، هاي على ال blanc. شوفوا البنات Louis Vuitton، هادو هما les châles اللي راهم متواجدين في المحل. شوفوا البنات les châles Louis Vuitton كاين في ال blanc. شوفوا غادي نوري لكم بالخفيه البنات. يا 5 5 اللي بغات دير capture لل modèle دير، لحقت غير درك بصح شابين. كي نكمل ال live عاودوا تبعوا ال live عميراتي. شوفوا هذا léopard البنات، شوفوا البنات ديروا capture ليه اللي بغيتو، اللي بغات الموديل دير capture ليه. شوفوا البنات باش ناكتيفي لكم، خاطر كنت رايحة نختم ال live، وحده قالت لك وري لي، بغيت نوريها. شوفوا ال LV البنات، ال LV عطوني les couleurs تاعهم فطومه هادو. شوفوا البنات Louis Vuitton، هذا في الشباب البنات، وهذا ما غادي تدوروا تحوسوا عليه كاع بهر ما تلقوش كيفه. شوفوا البنات qualité ولا اروع. شوفوا انا ديت واحد، راني اسماء جبتي هذوك فولار اللي كنتي دايرتهم في تركيا. امينه شوفوا كاين ال blanc، شوفوا كاين ال blanc Louis Vuitton، هذا ال blanc بال argent البنات، كاين ال blanc cassé بال doré في Louis Vuitton. من بعد كاع لقوهم فاطمة. شوفوا البنات ديروا capture ليه الله يخليكم باش ما شوفوا هذا في البيج، يعني في ال beige بال doré، جاي بيج هكا كريم. كاين البنات صاي حبستوا عطوني هذا ال noir تاعه بال noir نكمل به، عطيني باش نكمل البنات. شوفوا Louis Vuitton noir بال doré البنات، شوفوا كي داير. شوفوا هادو les des marques شابين. شوفوا اللي بغات دير capture دير capture. هادو جمعه ملاءات، جمعه ملاءات جلاليب، تلبسيهم مع civilisé يعني. شوفوا هادو تاني، شوفوا هذا بالريشه قطيفة، شوفوا كي شباب. ها ولا ملاءة تاع الملاءه تاني. شوفوا حبيبتي، شوفوا تاع عروسه تلبسها. عملوا لي شال، اللي بغات الشال عملوا لي الشال. هيا صافي والله ما هنيت. شوف كاين هذا تاني à carreaux. شوفوا البنات هذه دخلت حبه à carreaux، لبسيها مع la veste كي تجي سينما تاع الحيط. شوف شوف واش اللي ما كانش حبيبتي. شوفوا هذا كاين اللي بغي حاجة simple خفيفة. شوف البنات راهم بزاف. شوفوا هذا الديوغ شباب بزاف، هذا الديوغ. شنو هو اللي هذا؟ هاك هاك لا حبيبتي تعمل البنات. شوفوا هادو، شوفوا هادو استراسي البنات. هذا الموديل فيه كاع les couleurs، هذا استراسي البنات. شوفوا كيجي pailleté glacé، هذا يجي كاع les couleurs فيه ال bleu ال vert noir. هذا الموديل فيه كاع les couleurs. شوفوا كيجي استراسي البنات، هذا يجي استراس البنات. هذا استراس ماشي غير هكا لاصق، كيفاش نفهمكم. شوفوا البنات شباب بزاف هذا style تاع الموديل. هذا صاي وريته، لا وريت ال noir هذا. شوفوا هذا اللي وريت لكم في ال noir léopard، راه فيه هذا ال marron تاعه. هذا تاع عروسه واه حبيبتي، تاع رايس ولا تاع همالو. هادو تاع الفيرزاجي البنات قطيفة. والله هذا طاح راه باغي يروح. هذا الفيرزاج البنات، هاي مع ملاءة. فيرزاجي البنات كاينين الشيلان غير هما كاينين. هادو تاع العين البنات، هادو تاني يجوا مع ملاءات البنات. الشيلان غير هما البنات، عندكم ما ديروا capture. كاين هادو اللي يجو فولاغ، يجو carré البنات Fendi. وريلي كاين يجو كيما هكا البنات، ديوغ كيما هكا البنات، يجو carré. اللي يبغوا ال carré. غندير لكم هذا ولا غنديرها لكم هذا. ها هذا هو الفوق البنات. ها انا نبغي هكا نشتيهم هادو شي كيجيو شابين. هادي ديروها غالي الحمري، الصوبه هذيك تاع الحمري شي كيجيني تبي تباني ونن direct ونن ندير هذيك تاع بلافري وحده. ايه، هذه الطاجونه تبان في الطرق، باينة بلي. ال LV اللي وريتها لكم ها ولا البوردو تاعه، صاي هذا ال LV فيه ال noir وال bordeaux وال beige وال noir وكاع فيه les couleurs، ça y est. المهم البنات ما شاء الله cute، شكرا يعطيك الصحة، ذوق تاعك ما شاء الله. شكرا نوري ابراهيم، شكرا حبيبتي. البنات شكرا لكم، شكرا على المتابعة، شكرا على الإصغاء، دمتم في رعاية الله وحفظه. نتشكر كاع les 58 ولاية، وما ننساوش الجالية الخارجية اللي في فرنسا، في إسبانيا، في كاع البلدان، ما شاء الله. شكرا نيلي، ربي يخليك حبيبتي. المهم البنات اللي بغات دير عشاء، اللي بغات تتعشى، اللي بغات تتشاور، اللي بغات غادي يتعشوا، ça y est راني سرحتكم، عطيتكم تهلاو في رواحتكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. نبغيكم بزاف، نموت عليكم، نتوما بيكم ارتقي وبيكم نزيد نطلع للقدام. نقول لكم ربي يخليكم ليا، وربي toujours يخليني ليكم ب les modèles الشابين. ان شاء الله نكون toujours عند الحسن الظن تاعكم. راه ان شاء الله يكونوا les modèles تاع نهار اليوم كامل عجبوكم باذن الله. واللي بغات الموديل ما عليها دير capture لل modèle وتبعت numéro téléphone 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. وين المحل؟ وهران دار البيضاء، وخدمه التوصيل متوفرة لجميع الولايات. البنات المحل تاعي كي تجوا لدار البيضاء سقسوا على la salle des fêtes افراح الجزائر، كي توصلوا تما la salle خلوها على يدكم اليسرى. زيدوا قدموا الدورة الاولى غادي تلقوا pizzeria les alimentations كملوهم، حيط صفر دوروا معاهم tout de suite غادي تلقوا بوتيك ملك. واللي ما عرفتش كي توصل للافراح الجزائر la salle des fêtes معروفة في وهران، عيطوا في الرقم اللي هو تحت اسفل الشاشة ونجيبوكم حتى la boutique. ومرحبا بالجميع، دمتم في رعاية الله وحفظه، تصبحوا على خير و bye bye.